حبايب قلبي طلبة جريد 4 أولياء الأمور الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنبدأ مع بعض شرح أول درس من دروس الماث للترم الأول. بس عايز حضرتك قبل ما نبدأ درسنا النهاردة لو ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الإشعارات عشان توصلك الفيديوهات أول بأول، وما تنساش لو عجبك الفيديو لايك وشير للفيديو عشان يوصل للناس كلها. أول جزء في درسنا النهاردة حبايبي هو الريلي بيج نمبرز. احنا أخدنا في جريد 3 up to 6 digit number، يعني نمبر مكون من 6 digit. عايزين نبدأ نفتكر مع بعض الفاليو والبليس فاليو بتاعت كل ديجيت. طيب نشوف ال2 موجودة في الونس بليس والفاليو بتاعتها ب2. الزيرو موجود في ال10 بليس والزيرو مكانه في اي مكان الفاليو بتاعته بزيرو. يعني الزيرو لو كان في ال100 بليس كان الفاليو بتاعته هتكون بزيرو، موجود في ال1000 بليس الفاليو بتاعته هتكون بزيرو. طيب نبدأ نراجع مع بعض. ال4 موجودة في ال100 بليس والفاليو بتاعتها ب 400. ال4 دي موجودة في ال1000 بليس والفاليو بتاعتها ب 4000. ال8 موجودة في ال10000 بليس والفاليو بتاعتها ب 80000. ال3 موجودة في ال100000 بليس والفاليو بتاعتها ب 300000. طيب يا مستر احنا كنا بنعرف الفاليو ازاي؟ بص يا حبيبي، لو بصيت ال8 عشان اعرف الفاليو بتاعتها هي موجودة في ال10000 بليس والفاليو بتاعتها كنت بحط 8 وبشوف على اليمين في كام ديجيت 1 2 3 4 بحط مكانهم 40، يبقى ادي الفاليو بتاعت ال8. طب الفاليو بتاعت ال3 عشان اعرفها كنت بكتب 3 وبشوف على يمينها في كام ديجيت اعدهم 1 2 3 4 5 يبقى احط مكانهم 50 بالشكل ده، يبقى 300,000. واخدنا حاجه صغيره كده مع بعض اسمها البليس فاليو تشارت، وده تيبل كنا بنستخدمه عشان نقرا النمبر. يعني ايه يا مستر؟ يعني كان تيبل مكون من 2 بيريود اسمها الوانس بيريود، وتحت الوانس بيريود في وانس وتنس و100، والبيريود الثانيه هي ال1000 بيريود وتحتها برضو في وانس وتنس و100. كنت بفرغ في التيبل ده النمبر بتاعي. يعني ال2 موجوده في الوانس بليس كنت بكتبها هنا تحت الوانس، والزيرو موجوده في ال10 بليس كنت بكتبها تحت ال10 بليس، وال4 موجوده في ال100 بليس كنت بكتبها تحت ال100 بليس. وبعد كده اجي البيريود ال1000، ال4 موجوده تحت الوانس في ال1000 فبكتبها 4، وال8 موجوده تحت ال10 1000 بكتبها 8 هنا، وال3 موجوده تحت ال100,000. طب نستخدم البليس فاليو تشارت ازاي ده يا مستر عشان نقرا النمبر؟ كل 3 ديجيت او كل بيريود بنقراها لوحدها. طيب يا مستر ده كنت هقراه 402 وده كنت بقراه 384 بس هنا بقول كلمه 1000 وراه. يا مستر طب اشمعنى البيريود بتاعت الوانس دي ما بتتقراش؟ البيريود بتاعت الوانس ما بتتقراش. يعني لو عندي نمبر بالشكل ده 782 207 عشان اقراه النمبر ده انا عارف ان ال3 ديجيت دول ليهم بيريود اسمها ال1000 وال3 ديجيت دول ليهم بيريود اسمها الوانس، بس انا عارف ان بيريود الوانس ما بتتقراش. طيب لو حبيت اقرا النمبر ده هقراه 782,000 وبعد كده 207. طيب لو حبيت اكتب النمبر هكتبه بازاي؟ زي ما انتم شايفين كده عشان نكتب النمبر كتبنا 782,207. طيب نبدأ مع بعض دلوقتي نشوف حاجة جديدة علينا اسمها المليون. المليون ده يا مستر جه منين؟ جه من الجريتست 6 ديجيت نمبر. يا مستر هو الجريتست 6 ديجيت نمبر هو عبارة عن ايه؟ الجريتست 6 ديجيت نمبر هو 999,999. عملت عليه بلس 1 عشان اعرف النمبر اللي بعده على طول، يبقى ادي النمبر بلس 1. طبعا نعمل كده البلس مع بعض. 9 بلس 1 equal 10. 0 هكاري اب 1. 1 بلس 9 equal 10. 0 هكاري اب 1. برضو 0 هكاري اب 1. زي ما احنا شغالين كده 0 هكاري اب 1. 0 هكاري اب 1. 1 بلس 9 equal 10. ايه ده يا مستر؟ ده بقى 7 ديجيت نمبر. ايوه يا حبيبي، وده السمولست 7 ديجيت نمبر. طب السمولست 7 ديجيت نمبر خلاني اخرج بره البليس فاليو تشارت اللي انا كنت عارفها ب2 بيريود، بقى في بيريود جديده هي بيريود المليون. يبقى انا كده بقى عندي بيريود جديده اسمها المليون، والبيريود الجديده اللي اسمها المليون برضو تحتها وانس وتنس و100. يعني ال1 مليون اللي هو 1 وجنبه 6 زيروز على يمينه ده السمولست
7 digit number. يعني يا مستر في اكبر منه؟ طبعا في بقى الجريتست. الجريتست ده هنجيبه ازاي حبيبي؟ انت عايز الجريتست 7 digit number ولا الجريتست 8 digit number ولا الجريتست 9 digit number؟ احنا بنتكلم على دلوقتي 9 digit number. ليه يا مستر؟ لان انا بقى عندي once في المليون وتنس في المليون و100 في المليون. طيب نبدأ نشوف مع بعض. more about millions يعني ايه؟ يعني لو عندي في المليونز في البيريود بتاعت المليونز ال100 مليون موجود وال10 مليون موجود والونس بتاع المليون موجود، يعني عندي 9 digit number زي النمبر اللي مكتوب قدامي ده دلوقتي 102 مليون 334,404 زي ما انت شايف كده. وانا بقرا النمبر بقول البيريود. يعني يا باشا ركز معايا كويس قوي ونراجع مع بعض على البليس والفاليو بتاعت كل ديجيت. الفور موجودة في الونس بليس، الزيرو موجودة في التن بليس، الفور موجودة في ال100 بليس. بعد كده في فور بس موجودة في الونس بتاع ال1000 بليس، بقول عليها 1000 بليس على طول. بعد كده ال3 في ال10000 بليس، وال3 اللي وراها في ال100,000 بليس. وبعد كده ال2 موجودة في المليون بليس، وبعد كده الزيرو في ال10 مليون بليس، وبعد كده ال100 مليون بليس فيها 1. ناخد بالنا من البريود. طب يا مستر انا عشان اقرا النمبر ده هقراه ازاي؟ نركز كويس قوي مع بعض. كل 3 نمبر هكتبهم تحت البريود بتاعتهم. هنا هكتب 404، وطبعا هنا مش هكتب جنبها بريود الوانس. ليه؟ لان انا مش هقراها يا مستر. طب وهنا هقرا 334,000. طب كتبت ليه 1000 هنا يا مستر؟ انا بريود ال1000 بقراها وانا بقرا النمبر. هنا هقرا 102 مليون وكتبت بريود المليون عشان انا هقراها. طب لو انا كتبت بقى النمبر ده في الوورد فورم، نركز مع بعض، هكتب 102 مليون. الوورد فورم زي ما بنكتب النمبر، زي ما بنقرا النمبر بنكتبه بس ان لتر. طيب بعد كده 334,404. طبعا هنا مش هكتب الونز. طيب الجريتست 9 ديجيت نمبر طبعا يا حبايبي سهل جدا، هو 999 مليون 999,999 وده مهم جدا. نشوف الاكزامبل ده مع بعض. بيقول لي what is the place value and the value of each of the underlying digit. اتفقنا مع بعض البليس فاليو يعني مكانك فين، والفاليو يعني انت بكام. الزيرو موجود فين يا حبايبي؟ احنا عارفين from the right once وبعد كده 10 بليس، يبقى ده 10 بليس ده المكان. الفاليو بتاعتك بكام؟ الزيرو مكانه في اي حته الفاليو بتاعته هيكون بزيرو. ال6 دي موجوده فين؟ نعد مع بعض once 10 100 1000 10,000 يبقى هكتب هنا 10,000 بليس. الفاليو بتاعتي بكتب 6 زي ما هي وبعدين اعد على يمينها في كام ديجيت 1 2 3 4 يعني 40 يبقى هكتب 40 يبقى الفاليو بتاعته ب 60,000. ال3 هنا موجوده فين؟ اكمل مع بعض ان وصلنا لل 10,000 100,000 بعد كده مليون يبقى هنا في المليون. طيب الفاليو بتاعتي بكتب ال3 وبعد على يميني في كام ديجيت؟ هلاقيهم 6 ديجيت يبقى احط 6 0. بعد كده ال8 موجوده في بعد المليون على طول 10 مليون. الفاليو بتاعتي بكتب ال8 زي ما هي وبعد على يميني في كام ديجيت؟ هلاقيهم 7 يبقى 0 1 2 3 1 2 3 يبقى انا حطيت 7 ديجيت يبقى 80 مليون. نبدأ نشوف مع بعض ال 10 digit number. احنا عرفنا مع بعض ان الجريتست 9 digit number هو 999 مليون 999,999. طب لو عملت عليهم بلس 1 طبعا 1 بلس 9 equal 10 وكاري اب 1 هفضل كده كاري اب 1 كاري اب 1 كاري اب 1 كاري اب 1 لحد ما اوصل هنا. يبقى هنا في كام؟ 0 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده هلاقي نفسي لازم احط ال 10. ايه ده يا مستر؟ ده يبقى 10 ديجيت نمبر. نعد كده، ادي احط كاما بعد 3 ديجيت فروم ذا رايت وكمان كاما بعد 3 ديجيت وكمان كاما بعد 3 ديجيت. ده كده بقى 10 ديجيت نمبر. طب ده اسمه ايه؟ ده اسمه 1 مليارد او 1 بليون. يبقى 1 مليارد او 1 بليون. يا مستر احنا عندي البليس فاليو تشارت كان عندي 3 بيريود، دلوقتي بقى هيبقوا 4 بيريود لان انا زاد عندي ديجيت هحطه تحت بيريود جديده اسمها المليارد. طب نركز قوي مع بعض بقى واحنا بنقرا البيريود. يعني انا هشوف هنا الديجيت
موجود نمبر كام واقول البيريود بتاعته. طيب هنا 1 مليار، كل الباقي زيروهات، يبقى انا مش هنطق ولا حاجه تانية. يبقى انا هكتب بالظبط في الوورد فورم 1 مليار، وهكتبها كده النمبر ده ستاندرد فورم، هكتبها كده زي ما هي مكتوبه قدامي 1 وعلى اليمين في 9 ديجيت. نبدا نشوف مع بعض اكزامبل. بيقول لي في النمبر هنا عشان هقراه معاكم واحده واحده. هنا ده البليس بتاع المليارد، يبقى هقول 3 مليارد. بعد كده في بيريود المليون، هقرا ال 3 ديجيت دول كده مع بعض واقول وراهم كلمه مليون، يبقى 418 مليون. بعد كده ده البليس او البيريود بتاعت الثاوزند، هقول 79,265. هنا بيسالني بقى وات ديجيت از ان ثاوزند بليس، فين الثاوزند بليس؟ هلاقي فيه هنا 9، هو ده الديجيت. هنا ال 10 مليون بليس، ادي ال 3 ديجيت بتوع المليون، عايز ال 10 مليون هو ال1 اللي في النص. بعد كده المليارد بليس اللي هو ال 3، ال 100,000 بليس. طيب حبايبي هنا 1000 10,000 100,000، يبقى ال 100,000 بليس في 0. How to read a large numbers. احنا عشان نقرا large numbers او النمبرز الكبيره بنستخدم البليس فاليو تشارت. طبعا احنا مش على طول هنستخدم البليس فاليو تشارت، بس احنا عشان نتعلمها كويس قوي هنستخدم البليس فاليو تشارت. لو عندي نمبر بالشكل ده لازم افرغه الاول جوه البليس فاليو تشارت. طب نفرغه ازاي جوه البليس فاليو تشارت يا مستر؟ من اليمين هنا كده يا حبايبي هنبدا نرص النمبرز زي ما هي. هنا 8 1 3 6 9 1 8 0 2 و6. طيب يا مستر تحت كل بيريود هقرا ال 3 ديجيت واكتبهم. هنا 318 تحت بيريود الوانس، وهنا 196 تحت بيريود ال1000، وهنا 208 مليون، وبعد كده 6 مليارد او بليون، 6 مليارد او بليون. طيب نبدأ نشوف بقى مع بعض احنا كده قرينا النمبر ولا لا. بكل سهوله هتقول 6 مليارد 208 مليون 196,000 318، بس هنا الوانس دي بقى ما بتتقراش. طب لما اجي اقرا النمبر كله على بعضه هقرا ازاي؟ 6 مليارد 208 مليون 196,000 318. طيب لو حبيت اكتبه في الوورد فورم هكتبه زي ما بقراه بس اللتر، يعني هكتب 6 اللتر، يعني هكتب 6 مليارد، وهنا هكتب 208 مليون، بعد كده 100 هكتب هنا 196 318. وبكده انا اكون كتبت النمبر في الوورد فورم او كتبته زي ما قريته بس ان لتر. طيب نبدا نشوف مع بعض ازاي هنعمل تشينجينج للفاليو. اهم حاجه في التشينجينج فاليوز ان انا افهم حاجة مهمة جدا، ان الديجيت كل ديجيت بيبقى فيه نمبر الفاليو بتاعته بتكون على حسب هو مكانه فين. طب يا مستر يعني انا لو عندي 2 موجودة في الوانس بليس الفاليو بتاعتها هتبقى ب2. طب نركز بقى ال2 دي لو انا نقلتها وحطيتها في ال10 بليس الفاليو بتاعتها هتتغير؟ هتتغير، هتبقى 20. طيب عملت ايه كده يا مستر؟ يبقى انا لو اتحركت 1 ديجيت تو ذا ليفت الفاليو زادت 10 تايمز، يعني عملت تايمز 10، يبقى 10 تايمز، كلمة 10 تايمز دي معناها تايمز 10، يعني انا كل ما بتحرك تو ذا ليفت 1 ديجيت بعمل تايمز 10. طيب ال2 اللي موجوده في ال10 بليس لو راحت ال100 بليس هتبقى الفاليو بتاعتها ب 200. برضه بنفس الطريقه عملت تايمز 10، بس من ال20 لما اعمل لها تايمز 10 اهو 20 تايمز 10. طبعا ال20 بتفضل زي ما هي والزيرو بحطه جنب ال20 من هنا تبقى 200 تايمز 10. ال 200 بتفضل زي ما هي والزيرو بنقله جنب ال 200 يبقى 2000. هو ده اللي حصل لما نقلت 2 من ال 100 بليس وديتها في ال 1000 بليس الفاليو بتاعتها بقت ب 2000. يبقى كل مره لما بتحرك تو ذا ليفت بعمل تايمز 10. طب لو اتحركت تو ذا رايت الله يا مستر هعمل ديفايدد باي 10. ديفايدد باي 10 يعني هشيل زيرو. نركز مع بعض، يعني ال2 لو هي في المليون بليس يبقى جنبها 6 زيرو، لو نقلتها وديتها لل 100,000 بليس هيبقى جنبها 5 زيرو. يبقى انت عملت ايه يا مستر؟ عملت ديفايدد 10، وديفايدد 10 دي معناها ان انا شلت زيرو، بدل ما هم كانوا 6 زيرو جنب ال2 بقوا 5 زيرو.
طيب لو نقلتها من ال 100,000 وديتها ال 10,000 الفاليو بتاعتها بقت 20,000. طب يا مستر يعني 2 جنبها 4 0 هي كانت 5 يبقى عملت ديفايدد باي 10 وهكذا كل مرة هعمل ديفايدد باي 10 هشيل 0 لحد ما هوصل في الوانس بليس هيفضل عندي ال2. الاكزامبلز بتيجي سهلة جدا والمسائل بتيجي سهلة جدا على الجزء ده. هنشوف مع بعض دلوقتي اول اكزامبل بيقول لي complete the table as in example. في التيبل ده عايزني افرغ النمبر في البليس فاليو تشارت. طبعا بكل سهوله النمبر ده من اليمين كده هبدا اكتب النمبرز زي ما هي 8 1 5 6 2 3 ناخد بالنا من الترتيب 4 1 7 وهنا في 8. النمبر ده من اليمين برضو 0 0 3 9 0 0 3 5 7. نرجع نبص على الاكزامبل اللي وراه رايت ذا فاليو ناخد بالنا هنا عايز الفاليو مش عايز البليس فاليو of the underlying digit according to its place in each of the number. هنا عايز الفاليو يعني عايز النمبر ده بكام. طيب الفور هنا ادي اكتب الفور واعد على يمينها في كام ديجيت 1 2 3 4 5 يبقى 5 0 اهو بالظبط. يبقى الفاليو بتاعت الفور هنا هي 400,000. طب الفاليو بتاعت ال7 هنا هكتب ال7 واعد على يمينها في كام 0 1 2 3 4 5 6 7 8 يبقى 80 يبقى هكتب هنا 80 يبقى 700 مليون. طيب هنا ال6 عشان اعرف الفاليو هحط ال6 زي ما هي اعد في كام ديجيت هلاقيهم في 7 يبقى هكتب 0 1 2 3 1 2 3 كده 7 زيروز يبقى ده 60 مليون. طب هنا ال1 موجود في التمبليس ده سهل جدا هكتب ال1 واشوف على يمينه في كام ديجيت هلاقي في 1 ديجيت يبقى الفاليو بتاعته بتاعي. هنا بيقول لي كومبليت هنا عايز البليس فاليو اوف ديجيت 0 ان ذا نمبر. عايز البليس فاليو يعني عايز مكانك فين. طب الزيرو ده موجود فين؟ once tens 100 1000 10,000 يبقى 100,000 يبقى هكتب 100,000. هنا البليس فاليو بتاعت الديجيت 2 ال2 موجود فين؟ once tens 100,000 يبقى 1000. هنا الفاليو بتاعت الديجيت 8 ال8 موجود فين؟ once tens 100,000 10,000 100,000 مليون 10 مليون 100 مليون يبقى 100 مليون. هنا الفور موجوده فين يا حبايبي؟ موجوده في ال 10 مليون. وات از ذا فاليو اوف ايتش اوف ذا فولوينج. عايز الفاليو 2 لما تكون في ال 10 بليس ال2 لما تكون في ال 10 بليس الفاليو بتاعتها هتبقى ب 20. ال 30 تنس عايز الفاليو بتاعتها. طب يا مستر كلمه تنس دي احنا من زمان قلنا بنشيلها ونحط مكانها زيرو يعني كده الفاليو بتاعتي بقت 300. 7 ان 100 بليس ال7 لما تكون موجوده في ال100 بليس يعني على يمينها هيكون في 2 0 يبقى 700. 60,000 الثاوزندز دي احنا متعودين بنشيلها ونحط مكانها 3 0 يبقى 60,000. هنا بيقول لي how many tens are there in 100. يا مستر السؤال ده اعرفه ازاي؟ يعني ايه how many tens are there in 100؟ لو عندي 100 وعايز اعرف فيها كام تنس يعني يا مستر عايز اكتب حاجه رقم وجنبه كام تنس. يا مستر طب انا عشان احط كلمه تنس دي يبقى لازم اشيل من هنا زيرو. احنا متفقين كلمه تنس معناها زيرو 100 معناها 2 0 1000 معناها 3 0 10000 معناها 4 0 and so on. يبقى انا ال100 فيها 10 تنس يبقى هكتب 10 تنس. طيب هنا how many tens are in 1000 بنفس الطريقه ال1000 اهي 1000 عايز اكتب هنا كلمة تنس يبقى لازم اشيل زيرو. لو شلت انا زيرو من هنا يبقى هكتب هنا 100 يبقى هكتب هنا 100 تنس. طيب how many 100 are there in 1 million. ال1 مليون عبارة عن 1 وجنبه 6 0 عايز اعرف هو كام 100. يا مستر كلمة 100 دي معناها 2 0 يبقى لازم اشيل من هنا 2 0 يبقى هكتب هنا 1 وجنبه 4 0 يعني 10,000. طيب how many thousand are in 1 million. ادي برضو ال 1 مليون هو 1 وقصاده 6 0 عايز اعرف فيه كام 1000. طب ال 1000 دي معناها 3 0 يبقى لازم اشيل من هنا 3 0 بالشكل ده يبقى هكتب هنا 1000 fill in the blank يعني complete. طيب a complete دي يا مستر هنا بيقول لي 56,000 equal نقط 1000 يعني ال 3 0 دول لازم اشيلهم بكل سهوله يبقى هكتب هنا 56.
هنا 280,000 عايز يعرف فيها كام 100 يبقى هشيل من هنا 20 يبقى 2800. هنا في تنس وهنا 1000 يا مستر. طب انا ارجع ده اخليه ستاندرد فورم الاول، يعني اشيل كلمه تنس دي واحط مكانها 0 وبعد كده عشان اعرف هي فيها كام 1000 هشيل 3 0 يعني هشيل ده وهشيل ده وهشيل ده يفضل عندي 256 يبقى هكتب هنا 256. هنا 300,000 طبعا بكل بساطة هرجع ده للستاندرد فورم يعني هحط هنا 3 0 واشيل كلمة 1000 وبعدين عايز اعرف فيها كام 100 يبقى هشيل من هنا 2 0 يبقى هيفضل عندي 3000. هنا 55,000 طيب يبقى هرجع هنا الاول ال 3 0 بتاعت ال 1000 وبعد كده اشيل منهم 2 0 عشان اعرف فيها كام 100 يبقى هكتب 550 100. هنا 850,000 طب ارجع ال 3 0 بالشكل ده وبعد كده عايز اعرف فيها كام 100 يبقى هشيل من هنا 2 0 يبقى 8500. fill in the blank is 10 times 100,000. السؤال ده بقى بتاع التشينجينج فاليو، نركز شويه قوي عشان السؤال ده عشان يتحل شويه خطوات بنعملها مع بعض بكل سهوله السؤال بيتحل على طول. is يا حبايبي دي معناها equal وكلمه 10 times معناها 10 وعلامة التايمز. 100,000 هكتب كده 100,000. طب يا مستر احنا اتعلمنا ان النمبر لما بعمل له تايمز 10 بزود عليه 0 يبقى هزود 0 هنا هيبقوا 6 0 يبقى عندي 1 وقدامها 6 0. طب ده اللي هو ايه؟ ال1 مليون. نشوف السؤال اللي موجود في لتر بي. is برضو معناها equal 10 times 200 اهو. طيب يا مستر يبقى هكتب ال 200 زي ما هي وهزود عليها 0 يبقى هنا هكتب 2000. is برضو معناها equal 10 times 7,000 اهي سهلة جدا يبقى هنا 70,000 اكتبها in word form 70,000. طب 1 مليون is الله ده مديني الإجابة هنا ال 1 مليون اهي. is معناها equal كام times انا معرفش كام دلوقتي 100,000 الله يا مستر دول 5 0 دول 6 0 يعني ال 5 0 زادت 1 0 بس يعني كنت بعمل تايمز 10 يبقى هكتب هنا 10 تايمز. اخر سؤال معانا في حلقتنا النهارده fill in the blank below 4 tens and 8 ones times 10. ال 4 في التنس وال 8 في الونس دي معناها 48 تايمز 10. طيب يبقى معناها ايه يا حبايبي؟ 480. انا كتبت ال 48 زي ما هي وزودت على اليمين 0. 808 تنس يبقى 880 مش ال 8 موجوده في التنس. طب هنا ما جابش سيره الونس فعشان كده حطيت مكانه 0 تايمز 100 معناها هكتب 880 زي ما هي تايمز 100 اهي يبقى 880 وازود عليها 20 يبقى 88,000. طيب 3,200 ادي 3,200 تايمز 1000 يعني النمبر ده هزود عليه كام 0 3 0 هكتب 3,200 وازود 1230 يعني بقى 3,200,000. 78,000 ادي 78 اهي يا مستر وازود عليها 3 0 اللي هم مكان كلمه 1000 تايمز 100 يبقى النمبر هكتبه زي ما هو وهزود عليه 2 0. وبكده حبايبي نكون خلصنا مع بعض شرح اول سيشن من منهج جريد 4 في الماث. ما تنسوش لو ما اشتركتش في القناه اشترك وفعل الاشعارات عشان يوصلك الفيديوهات اول باول، ولو عجب الفيديو لايك وشير عشان يوصل لكل الناس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.